ماشي كومبليتمون كنحس انني اليز مي بون puisqu'il y a des familles ou qu'il y a trop de gens donc qu'est-ce qu'on la liberté limitée c'est pas total. بور لي بلاج ديال زعما اللي كاينه في سونتر فيل تنحسوا براسنا ماشي اليز في الحقيقه كاين ما كاينش سيكوريتي بزاف بحال هنايا.